السلام عليكم الخوت. معكم عمر روماريو. المهم غادي نبداو، ما نطولش عليكم الله يوفقكم. كنا وصلنا في لادمينستراسيون اي جيستيون دي فونت للشابيتر الثاني. دونك الشابيتر الثاني غندوزو لا جيستيون دو طون. لا جيستيون دو طون il permet d'organiser et planifier le temps d'une façon rationnelle optimale. زعما لا جيستيون دو طون تنظمو بها الوقت، فهمتي، باش تكون عندنا واحد الوقت منظمه وزوينه وكذا، باش نقدروا نديرو شي حوايج اخرين. بحالاش il permet aussi de diminuer le stress. ما تيبقاش عندك ستريس، ما تبقاش تقول راه هاد لاطاج هادي ما تكفينيش، داك الرونديفو ناري ما درتوش اليوم، واش نخلي حتى الغدا الكليان ما يعجبوش الحال ولا، فهمتي. ريزيرفي لو طون ليبر، تيبقى لك فهمتي الوقت فارغ باش انك ترتاح ولا دير شي اكتيفيتي اخرى. لي بوث دو طون، لي بوث دو طون هما فين تيضيع لك الوقت، تيضيع في جوج حوايج. كاين عندك بيرسونيل بروفيسيونيل، شي حاجه ديالك في حياتك، وكاين بيرسونيل هو شي حاجه في خدمتك. مثلا بيرسونيل عندك تيفي التلفازه، لا فيزيت د فاميليال، زعما فهمتي الزياره العائليه، بافارداج العشران ديالك، ابسونس اوبجيكتيف دون لا في. ما تكونش عندك فهمتي، ماشي يكونش عندك واحد لوبجيكتيف في لا في ديالك. راه مشكل كبير الدراري، فهمتي. الناس اللي قاريه مثلا هاد الدبلوم وما عندهاش اوبجيكتيف، تقول انا ناخذ الدبلوم ودي تمشي تخدم في الكابلاج، لو خليو هادشي فهمتي هضره طويله تنديو فيها من بعد. عندنا البروفيسيونيل، تليفون بالنسبه لي سيرفيس اكسيتيرا، فيزيت دي كوليغ الى غيونيون. هاد هو فرضاج الخوت، راه ما متاكدش منها واش هي كما قلت لكم العشران وهذا، والله ما عقلت بالله. لي ريغل دو بلانيفيي، اورغانيزي، ديليغي، كونترولي. هاد الريزومي هذا راه ساهل صغير، فهمتي. انا غادي ندوز لكم الشابيتر الثاني، نقلوه حفظوه. المهم راه هذا راه غادي تجيبو به النقطه. ريغل دو بلانيفيي، اورغانيزي، ديليغي، كونترول. كاينين ربعه عقلو عليهم. تبلانيفيي، تورغانيزي، ديليغي تعطي لواحد الخدمه وتتبعو بالكونترول. ديليغي سي اتريبي ليكزيكسيون دون طاش ا ان كولابوراتور. تهز زعما داك لاطاج ديالك تعطيه لواحد اخر باش يخدم. هذاك اللي تيخدمه هو اللي تيتسمى كولابوراتور. بوغ ديتيرميني لي زوبجيكتيف، باش انك دير لوبجيكتيف في السيرفيس ديالك مثلا في الخدمه ديالك ولا هذا، تدير لا دات ايشيونسي. انت خصك دير داك لوبجيكتيف لو ريسبونسابل داكسيون، واش انت ولا درتي لها ديليغي ولا شنو درتي ليها. فيرب داكسيون، فيرب داكسيون شنو بغيتي دير؟ واش لا بروسبكسيون، بحال مثلا بغيتي تقلب على الكليان تدير لا بروسبكسيون. لي ريزولطا اتاندغ، شنو علاش وصلتي، شنو درتي، واش لقيتي الكليان، واش ما لقيتيش، واش رجعتي للكليان اللي ديجا فهمتي ضاعوا لك. المهم تدير لوبجيكتيف ديالك اللي وصلتي ليه، الريزولطا اللي وصلتي ليه انا اللي لقيتي. ومن بعد ما تتعاود عاوتاني واحد، تعاود مره اخرى عاوتاني دير ديتيرميني داك لوبجيكتيف اللي خدمتي عليه وما وصلتي ليش، تولي توصل ليه بواحد النتيجه احسن من داك الاول. décision de chaque activité à faire كاين ديليغي، روبورتي، ريفوزي. قالك الا بغيتي تقرر القرار ديال شاك اكتيفيتي، كاين لي زاكتيفيتي اللي تديرها افير انك غادي ديرها انت، كاين وحده اللي تدير لها ديليغي تعطيها لواحد اخر، كاين روبورتي اللي هي فهمتي تاجلها وتقدر ديرها انت نيت، وكاين ريفوزي هي تتريفوزيها صافي ما صالحاش هادي. بور اون جيستيون اوبتيمال دو طون، هاد السؤال مهم وتتحط في فان فورماسيون، راه عندكم في شابيتر دو وكاين في شابيتر تلاتة. بوغ اون جيستيون اوبتيمال دو طون، ديتيرميني، اول حاجه هي ديتيرميني لي زوبجيكتيف راه دوينا عليها. كاين ايطابليغ لي بروبريتي، هذه حتى هي مهمه ولكن ماشي يحطوهاش في فان فورماسيون. المهم كاين هاد ايطابليغ لي بروبريتي، وحده من هاد لا جيستيون اوبتيمال دو طون. وكاينه ديليغي وكاينه بلانيفيكاسيون. غادي يحفظوها، غادي خصكم تعقلوا عليها، مهمه. انا حطيت لكم هنا الاسئله المهمه اللي تتحطوا في هاد الفورماسيون. كاين لابغيفياسيون ديال نيراك. نيراك كل حرف شنو تيسوي، ان او دي كل حرف شنو تيعني زعما. ان تيعني نوطي لي زاكتيفيتي، او ايفاليو لو طون، ار ريزيرفي لو طون، ا اربيتري، سي كونترول. وعندكم سمارت هي اللي حطوا لنا العام الفايت، حطوا لنا نيراك وحطوا لنا سمارت.
وكاين لا لوا 20 sur 80 باغيتو، تعني 20%. شنو زعما تعني؟ تقدر يقولك عطيني فهمتي هاد لا لوا هذا شنو تعني التعريف ديالو. عندك 20% دي كليون جينيرون 80% دو شيفر دافير. مثلا الناس لي بورجوا فهمتي واخا تيكونوا قلال، حيت هادشي يكونوا هما اصلا قلال، تيعطيونا واحد الشيفر دافير اللي هو طالع، اللي هي الريزولطا تيتسماو غرو كليون. وكاين 80% ديال لي كليون جينيرون 20% دو شيفر دافير الريزولطا هابطة اللي تنسميوهم بتي كليون. هادو بحال قلتي الناس الفقراء مساكن تيكونوا فهمتي الله يحسن العوان، تيكونوا فهمتي كتار فهمتي، وتيحققوا لنا واحد الشيفر دافير اللي هو هابط. هاد لوا كونسونطري سور لي زاكتيفيتي ا اوت روندمون، هادي باينه خصك تركز على لي زاكتيفيتي اللي تيدخلوك الربح. هذا الشابيتر الثالث مازال ما كملتو، تنكملو غادي نحطو لكم في الريزومي. بون كوراج خوتي.